مرحباً يا أصدقاء، هيا نتعرف على حرف الطاء. أنا حرف الطاء، شكلي يشبه المطرقة. دعوني أعرفكم بنفسي أكثر. لدي أصوات كثيرة، بعض الأحيان صوتي ط. قولوا معي: ط ط ط ط. وأحياناً صوتي ط. قولوا معي: ط ط ط ط. وأحياناً صوتي ط. قولوا معي: ط ط ط ط. بصوت أعلى: ط ط ط ط ط ط ط ط ط. أحسنتم! هيا نكتب سوياً حرف الطاء. في أول الكلمة نبدأ من على السطر، نرسم خطاً مائلاً للأعلى، ثم خط مستقيم على السطر، ثم نرسم خطاً من الأعلى للأسفل. في وسط الكلمة خط على السطر، ثم نرسم خطاً منحنياً للأعلى، ونعود على السطر، ثم نرسم خطاً من الأعلى للأسفل. في آخر الكلمة خط على السطر، ثم نرسم خطاً منحنياً للأعلى، ونعود على السطر، ثم نرسم خطاً من الأعلى للأسفل. هيا نرسم الحركات. نضع فتحة فوق الطاء ط. نضع ضمة فوق الطاء ط. نضع كسرة تحت الطاء طِ. هيا نلعب لعبة البطاقات. تذكروا شكل البطاقات جيداً. هيا بنا نبدأ. طِ. أين هي البطاقة المشابهة؟ طِ. ممتاز! هيا نفتح بطاقة ثانية. ط. أين هي البطاقة المشابهة؟ ط. أحسنتم! هيا نفتح بطاقة ثانية. ط. أين هي البطاقة المشابهة؟ ط. رائع! هيا نتعرف على حرف الطاء مع الكلمات. في بداية الكلمة طائرة، في وسط الكلمة بطة، في نهاية الكلمة مشط. أحسنتم يا أصدقاء! ها قد تعرفتم على اسمي وأصواتي وأشكالي. إذا رأيتموني في أي مكان أشيروا إلي بأيديكم. إلى اللقاء الآن. أحسنتم يا أصدقاء! لقد تعرفنا على حرف الطاء. أراكم في حلقة قادمة. إلى اللقاء.